أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسولنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين الحمد لله رب العالمين والعاقبه للمتقين ولا عدوان الا على الظالمين والصلاه والسلام على رسولنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم واهتنا ووفقنا الى الحق والى طريق مستقيم ببركة القرآن العظيم وبهرمة من أرسلته رحمة للعالمين واعف عنا يا كريم واعف عنا يا رحيم وَاغْفِرْ لَنَا ذُنُوبَنَا بِفَضْلِكَ وَكَرَمِكَ يَا إِكْرَمَ الْإِكْرَمِينَ اللهم زينا بزينة القرآن وإكرمنا بكرامة القرآن وشرفنا بشرافة القرآن وألبسنا بخلعة القرآن وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن وآفنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بهرمة القرآن وارحم جميع أمة محمد يا رحيم يا رحمن اللهم اجعل القران لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامه شفيعا وعلى الصراط نورا والى الجنه رفيقا ومن النار سترا وحجابا والى الخيرات كلها دليلا واماما بفضلك وجودك وكرمك يا كريم اللهم اهتنا بهدايه القران ونجنا من النيران بكرامه القران وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان اللهم طهر قلوبنا واستر عيوبنا واشف مرضانا واقض ديوننا وبيض وجوهنا وارفع درجاتنا وارحم آبانا واغفر أمهاتنا وأصلح ديننا ودنيانا وشتت شمل اعدائنا واحفظ اهلنا واموالنا وبلادنا من جميع الافات والامراض والبلايا. وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين بهرمة القران العظيم. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه الى روح سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. وإلى أرواح جميل أنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين وإلى أرواح آلهم وأولادهم وأزواجهم وأصحابهم وأتباعهم وجميع ذرياتهم رضوان الله تعالى عليهم أجمعين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأخواتنا وأولادنا وأقربائنا وأحبائنا وأصدقائنا وأستاذنا ومشايخنا ولمن كان له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات يا قاضي الهاجات ويا مجيب الدعوات استجب دعاءنا برحمتك يا ارحم الراحمين استجب دعاءنا برحمتك يا ارحم الراحمين استجب دعاءنا برحمتك يا ارحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة